ام علاء، ام علاء صاحت لابو العتيق يا ربي. هذا دخل عندها، شو تريد تبيع كل غراضها جديدة. عتيق للبيع. طلع من يمها خلص صيح له ابو العتيق. اصعد اصعد، هاي الباب الصف واحد درج. هسه القى الاجابة على كل اسئلتي. هلا صعدة. عتيق للبيع، عتيق للبيع. اي علي من تصيح، بس انا وياك هنا. ها بس انا وياك هنا. إيه. استعجلي قبل لا يجي الشيطان. شو يسوي الشيطان؟ عيوني انا عندي ثلاجه، بس قبل الثلاجة انا ما ابيعها لياهو كان، لازم اعرف اصلك واعرف فصلك واعرف اخلاقك. انت الثلاجة عارضتها للبيع ولا للزواج؟ ولك فدوى اروح لك شوية فتح وياي. اقول لك هاي المرم علاء اللي طبيت يمها، هاي كل غراضها جديدة، شنو ما اتفقتوا على السعر؟ ما باعت لك ليش؟ عندها سلعه قديمة بس ما اتفقنا.